بطل ماي. يلا يلا يا كريم. ازرع معدتي. جالس تزرع معدتك. يلا قوم. وين؟ قوم خلينا نروح لحديقة الحيوان. خايب شبعان منكم يا مال الحيوان. ابدع تمك. قوم قوم يلا قوم قوم. يا ابو ما شايف جمل. والله العظيم عود يجيك وتعطيه خسينة. رجع نام. انت صدق تحكي؟ ترجع تنام؟ ولك قوم. والله حلو. بابا راح اقيس لكم حساني. 1 2 3. هذا خلص حساني ترى، انا بعد ماكو شيء. 3 3 1. هسه انتم بالكاميرا تشوفونه كبير، بس هو ترى مو كبير، ترى هو طفل صغيرون. ها؟ شنو طفل؟ شنو الحكي؟ كبير؟ اي. خدمته. المن نمت ما تقوم. احمد احمد صور احمد. يلا طي طي. تريدون اعطيك كريم؟ يلا طي. هذاك حمار الوحش. هم شايفين؟ يلا كافي كافي. اللبوه طبعا. الاسد واللبوه. اي هاي تو كمارة. شنو الوضع حساني؟ ما تفوت جوا؟ راح طب جوا، راح طب جوا، طب جوا، طب جوا. باع ما يخاف ما يخاف ما يخاف، شوفه ما يخاف. روح ثاني قلد صوت الاسد. ثاني. لا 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 لا. حساني تدعونه؟ والله قلد صوت الاسد. هبه من نمشي طوفان الشيخين على العربان. شنو هذا؟ والله ذاك شلتن هسه لما الحكي الستوريات تطلع بوحدها. اي يعني اسد قدامك. إي. حتى لو بس تظل ساكت. إيه. عيده عيده بدعت امك عيده، خله هيك يسوي حساسه بيدك. 1 2 3.